عسلامة البنات، واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا في احسن الاحوال يا رب العالمين. الوقت اللي تشوفون la vidéo تاعي، راني جيت بعد غياب، عودة ميمونة. قولوا لي واش راكم خياتي، احكوا لي، ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا بصحة وعافية يا رب العالمين. جيتكم فيديو جديدة كما يحب الخاطر، جيت نبرر لكم سبب الغياب. تابعوا معايا la vidéo. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. جيتكم بمشروعي الجديد. بديت مشروعي الجديد ودرت اول انطلاقة ليا واول بصمة ليا في المجتمع. ان شاء الله تعطوني تحفيز، جرعة طاقة ايجابية راني نستناها من عندكم. نبداو la vidéo تاعنا على بركة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الى يوم الدين. كما راكم تشوفوا خياتي، déjà la voix راهي رايحت لي كامل. شوفوا لي، بديت لهنايا درت تحضيرات المشروع. كنت شريت ورق الشفاف هدايا 200 متر، voilà. شريت هادوك les plats اللي نحط فيهم. bon، مازال باش نقول لكم شنو هو المشروع، نتوما قولوا لي، حزر فزر، هيا قولوا لي. كنت شاركت معاكم وكنت شاركت الوصفة معكم وقلت لكم تجي مشروع وعطيتكم سعر البيع ودرت لكم كل شيء. راكم فهمتوها؟ هاي الشطرات باينة بلي راهم فهموها. قلت لكم بديت بشكاره تاع الفارينه، جبت تاع 25 كيلو à la fois. الحمامة رائعة. زيدو جبت les plats كما شفتوهم هذوك ال blancs، وجبت 200 متر تاع الورق الشفاف وزبدة التوريق. جبت لهنا كرتونة فيها 20، la boîte هادي فيها 20 حبة، voilà. الريكتا انا تعجبني هذه الريكتا، وكل واحد كما يقولوا كل واحد واش موالف يخدم. voilà البنات، كنت شريت ميزان لهنا، كنت نسيت ما صورتوش معاكم parce que الميزان مهم مهم بزاف في هذا المشروع. شوفوا لي هاد les plats pratiques وحاجه présentable، حاجة مقيقيه، الله يبارك. يعني بديت كما يقولوا انطلاقة مليحة، voilà، الحمد لله. وان شاء الله ان شاء الله ربي يقدرني، وان شاء الله بدعواتكم ننجح في مشروعي ويكبر مشروعي، ولما لا راح نزيد نفتح ابواب وابواب ان شاء الله باذن الله. راني وعده نفسي وعده رب العالمين انه ينجح مشروعي ويكبر مشروعي، يكون عندي طلب باذن الرحمن. رايحة نجيب ناس معايا، البنات يخدموا معايا، منها نعاونوني، منها يديروا خبزه لنفوسهم، مصيرفه لنفوسهم، علاش لا لا. طلبوا لي ربي برك يوفقني، هذا مكان توفيق من عند رب العالمين. شوفوا لي l'étiquette تاع ام رؤيا، عجينه ام رؤيا، العجينة المنزلية، عجينه مورقه. voilà، هذا هو المشروع نتاعي. كما تعرفوا الحمد لله، ماشي شكرت روحي، mais كما تعرفوا العجينة المورقه نتاعي الله يبارك ناجحة وعليها طلب قوي وين نسكن لهنايا، ما شاء الله. روحوا les vidéos تاوعي، راني دايرتها لكم deux fois normalement ولا trois fois. العجينة المورقه، ديروا عجينه مورقه ام رؤيا رايحة تخرج لكم، عليها طلب بقوة. و des fois ما نكونش قاعدة والله، غير هكذا يحاولوني الناس باش نخدم لهم. ايا قلت علاش ما نديرش مشروعي؟ درت انطلاقة وان شاء الله التوفيق من عند رب العالمين، والبركة كيف كيف تجي من عند ربي، وتانيك بدعواتكم يا رب العالمين. قولوا لي، لهنا كنت نسيت ما حطيتش معاكم واسمو، نسيت ما حطيتش الميزان. شريت ميزان، شريت voilà، راني صورته معاكم. شريت même تاع la date اللي نديرو la date وقتاش خدمتها. bon، انا نخدمها فريشكا، يعني نخدمها اليوم نمدها اليوم، voilà. يروح يليفريها الزوج تاعي les grandes surfaces، كيما نقولوا حنايا هي beaucoup plus راني نخدم مع les supérettes، voilà. هادو les grandes surfaces هي اللي تمشي معاهم. هذه هي خياتي العزاز. شوفوا لي، وقلت لكم جبت حتى تاع la date، voilà. لهنايا قلت لكم في l'étiquette راني دايرة عجينه ام رؤيا بالمكونات، عجينه مورقه منزلية، parce que بزاف ناس يحبوا العجينة المنزلية، voilà، ب la date، العنوان، تاريخ. لهنا شوفوا لي يا البنات، كما يقول لك الحمد لله الحمد لله الحمد لله، ربي يكملنا بعقلنا، هذا مكان، وبالقناعه. القناعة تاني يا البنات تلعب دور. انسان كي يكون قانع ويتوكل على ربي ويقول وتكوني متاكدة على يقين انه الرزق على ربي، ما رايحش تكوني ملهوفه. شوفوا يا خياتي، اللي يبدا ويتحط اول خطوة ويقول ربي هو الرزاق سبحانه، و bien sûr رايحة ما يكونش عندك هذاك اللهفه، ما راحش يكون عندك هذاك كما نقولوا حنا ديك الضغط، هذيك النرفزه، هذيك وانت نربح وكيفاش نربح وشحال نربح. الحمد لله يجي الرزق وحده بوحده. شوفوا لي، قلت لكم لهنايا راني دايرين الميزان 500 غرام، 500 غرام، voilà، في التيكات، يعني الميزان تاعها 500 غرام. شوفوا لي انايا شحال راني ندير. الحمد لله، ما رانيش نشكر في روحي، وانما كفكرة نمدها لحبيباتي اللي راهم دايرين مشاريع. نقول لك زيادة خير من نقصان، voilà. شوفوا لي انايا ما نديرش 500 غرام، ندير 500، 600، كاين يجوني 600 وكثر. المهم انا عن نفسي نكون صافية بيني وبين مولايا. الحمد لله، ما كاش حاجة في الدنيا نخافها قد الميزان. يا البنات، يا البنات، لو كان جات ما تتباعش بالميزان ما نتكلمش بالميزان، نبيع كيما نقولوا، تقولي لي شحال نقول لك بالقطعه ولا هكا. المهم كي جات بالميزان، ايا الزيادة خير من النقصان. كيما شفتوا هذا جا 595 وبالسماح، والحمد لله يا ربي. هذه جاتني 600 غرام كما راكم تشوفوا، 637، والحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. المهم في التيكات 500 غرام ما تكونيش اقل. ان شاء الله يا ربي jamais طيح يدي في الاقل، ان شاء الله طيح غير هكذا في الزيادة ونكون صافية بيني وبين مولايا. قولوا لي البنات، واش رايكم في مشروعي؟ واش رايكم في هذه الجرعة تاع التحفيز اللي قدمتها لكم؟ نوضي نوضي، اللي راكي عندك عفسه، عندك صنعه، عندك حاجة تخدميها بيدك، que ce soit صنعه تقليدية ولا طبخ ولا حفافه ولا، ديري تحديد، حددي الهدف، ديري projet ليك، عمري وقتك، استرزقي، تكلي على ربي، ربي هو الرزاق. قولي يا رب، قولي بسم الله. شوفوا لي يا البنات، والله غير طيح البركه، والله غير طيح البركة والحمد لله. شوفوا انا قلت لكم راني نديرها زيادة وما تجينيش نقصان وهكذاك. وكي نكون عجنت العجينة قبل ما نقسمها، voilà، نطايها، نحي لها كامل les chutes هكا de côté باش ما يجونيش كيما يقول لك هذاك الوجه زعما اللي ماشي بالطويه، هذيك الاولى هذيك نحيها باش نخليه غير الشابة المورقه. وهكذاك يا البنات، ولا غير تجي فيها البركه، ونقطع les chutes ونديرهم لوليداتي كوكا، voilà، ندير لهم الكوكا ويفطروا ولا نتعشى ولا، بقدره رب العالمين. شوفوا لي البنات لهنا، بعد ما كنت تعبت تعبت تعبت، حكمت هذوك الزوائد، voilà، les chutes، الزوائد تاع العجينه، حكمتهم لميتهم وعاودت عجنتهم وفتحت لوليداتي، درت لهم الكوكا، قلت لهم هذه كوكا عائليه، اللي يدي حبه ما يعاودش يولي ليا. شوفوا شوفوا لي كيفاش كبرتها يا البنات، درتها لهم الفطور. لهنا كنت صبحت خدمت la pâte، داها الزوج، هيا قلت لهم روحوا الحق وقت الفطور، واحد تشوفوا ندير لكم. شوفوا يا البنات، قلت لك تصيبي روحك درتي ميزان زيادة والحمد لله، تصيبي روحك خدمتي خدمة نقية ومتقونه والحمد لله، وتصيبي هاكي déjà رب العالمين قدرك، وهاني ما هملتش ولادي وداري، وراني زدت درت لهم حتى الفطور من هذيك العجينه، الحمد لله. طلبوا لي ربي برك ان شاء الله، كما يقول لك نسترزق، يكبر مشروعي، ربي يفتح عليا باذن الرحمن، نفتحها على كل وحده، كل ولية نعرفها، تعرفني، قريبة مش قريبة. المهم إن شاء الله ربي يرزقنا أجمعين يا رب العالمين، تكبر مشروعي إن شاء الله يا ربي. متأكدة متأكدة، parce que أنا كما يقول لك المؤمن على باله واش يدير، متأكدة أني راح ندير إضافات في بزاف بنات ان شاء الله يا رب العالمين. قولوا لي نتوما كاش مشروع حابين ديروه، حابين ديروا انطلاقه، عندكم حلم حققوه البنات، ما تتردديش، معليش. تعرفي تخدمي noir، تعرفي تخدمي كروشي، ديري خدمي quantité وبديت تبيعي وبديت تروجي، بديت تعرضي على الناس. ديروا مشروعكم يا البنات، صنعة اليدين توكل الذهب. علاش يقول لك يفنى مال الجدين، تاع جدي وجدي وجدي وجدات جدي، هادو كامل يفنى مال الجدين وتبقى صنعة اليدين. الحمد لله يا رب العالمين. نتمنى خياتي العزاز تدعموني في هاد la vidéo، وباش تطلع la vidéo تاعنا ان شاء الله يا ربي، تبخلونيش بال j'aime، ب les commentaires وتعليقاتكم الايجابيه، و bien sûr تباركولي على المشروع الجديد. هكذا ان شاء الله يطلع la vidéo تاعنا وتعم الفائدة على الجميع. نتمنى هاد la vidéo يوصل بزاف ناس، لاكبر عدد من الناس. شوفوا البنات، جيت نوري لكم لهنايا. Déjà الاطراف هادي اللي كنت نقصتهم هكا de côté. شوفوا لي البنات les chutes اللي راني نحيهم، كيما يقول لك هادوما نخليهمش، انا نديرهم نخليهم لوليداتي كما قلت لكم، نديرهم فطور ولا نديرهم عشاء. وهذاك اللي شفتوه راني وازناتو يجي بالطبع bien emballé bien stické، حاجة مقيقيه تجي ما شاء الله. كاين اللي جاو اقل بزاف، كاين اللي جاوني les chutes اقل من هادو. هادو déjà جاو شابين، راهم جاو خشان، والاخرين جاو رقاق. لميتهم ودرتهم لوليداتي كوكا. ولهنا ربي ورحمته وكنت تحصلت على الفطور. كما يقول لك ديري النية برك وقولي يا رب عن يقين، ماشي ندير هذيك الحاجة وإلا كمل ربي، non، لازم يكون عندك اليقين داخل انه رب العالمين راح يساعدك سبحانه، انه راح تنجحي. ديري وتوكلي، اول خطوة توكلي على رب العالمين، هو اللي راح يحدد لك مصيرك وراح يوجهك. ما تحسيش كامل بروحك حتى تلقاي روحك مشيتي خطوة بعد خطوه، خطوة بعد خطوه، ان شاء الله الى النجاح. خياتي العزاز، كما قلت لكم نتمنى تدعموا لي la vidéo تطلع تلحق اكبر عدد من الناس وتعمل فائدة على الجميع، وشاركوني تعليقاتكم الايجابيه. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش رايكم البنات؟ J'aime s'il te plaît، j'aime. سلام.